أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أبا من رجالكم ولكن رسول الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا اذكروا الله ذكرا كثيرا
وسبحوا بكرة وأصيلا. وسبحوا بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليهم يا وسبحوا بكرة وأصيلا والذي يصلي عليه هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور هو وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. سبحان الله. يا بات. سبحان الله. لا لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله. الله أكبر سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله.